شايف حالك يعني فخور بحالك، وانت ما لازم تكون فخور بحالك، وبتكون كمان تعني شايف حالك انه هل ترى ما انت عليه. بعدين السواقة فن، انا خيي ما بعطي اشارات، انا بمد ايدي، اذا لقيت راكب على الشمال وانا على اليمين بشك السيارة شك على اليمين.